وللمزيد معنا من مدينة جدة مراسل العربية أحمد الرايقي. أحمد، مساء الخير، أهلا بك معنا. أولا أحمد، كيف الحضور الجماهيري خاصة لفريق الاتحاد القادم من خسارة أمام الرائد في مسابقة الدوري، وكذلك نتائج الفريق في بطولة كأس العالم للأندية؟ حتى اللحظة زياد للأمانة حضور جماهيري جيد من الطرفين. بالنسبة للجانب الاتحادي ما كنت أتوقع أو أتخيل بيكون حضور كبير حتى اللحظة، خصوصا بعد يمكن خسارة الرائد وقبلها كأس العالم. كان في امتعاض كبير جدا من الجماهير الاتحادية خلال اليومين الماضية، سواء على وسائل التواصل الاجتماعي أو أمام بوابة الاتحاد. بصفة عامة كانت الجماهير يعني غاضبة بشكل كبير جدا، وهذا كان يوحي يعني عدم حضور الجماهير او يعني الزعل بشكل كبير جدا. لكن اليوم انا صراحه تفاجأت انه في حضور جيد حتى اللحظه، مع انه باقي على المباراه يعني وقت. كان في منطقه المشجعين امام الدي جي حضور جماهيري جيد، كان في تفاعل كبير، ويمكن هذه يعني ميزه تميز جماهير الاتحاد، يعني دائما تقف إلى جوار فريقها في أحلك وأصعب الظروف. يمكن قبل كم سنة شفنا الاتحاد لما كان يصارع على الهبوط، يمكن العامل أو العنصر الأكثر قوة وتأثير آنذاك كان جمهور الاتحاد، هو اللي استطاع بعد الله سبحانه وتعالى أن ينتشل الفريق بفضل الدعم المعنوي الكبير اللي ساهم فيه مع اللاعبين. لكن اليومين اللي راحت الأمانة كان يعني هنالك كثير من الحديث وكثير من الجدل عن المدرب، عن بعض لاعبي الفريق، أسباب تساؤلات كثيرة يتساءلها العاشق الاتحادي عن أسباب خسارة فريقه. طيب. اليوم يتمنون تكون النتيجة مختلفة جدا، خصوصا مباراة على أرضهم ووسط جماهيرهم. طيب أحمد، كيف تنظر الجماهير لمواجهة رونالدو وبنزيما تحديدا؟ يمكن قبل شوي يعني والكم مثير وممتع جدا مع الجماهير هنا، هو التحدي الرائع اللي كان بين الجماهير النصراويين يتغنون بكريستيانو رونالدو، الاتحادية يتغنون ببنزيما. يعني للأمانة الكثير هنا يقول اليوم مباراة هالنجمين، خصوصا انهم كان في يوم من الايام رفاق او زملاء في ريال مدريد، اليوم يلعبون ضد بعضهم. يعني في نوع من الاثاره الجميله جدا بين الجماهير بسبب اللاعبين، يعني وخصوصا ان كريستيانو او بنزيما لهم شعبية كبيرة. يعني قبل شوي أنا قابلت مجموعة من الجماهير أو عائلة كبيرة من تنزانيا، حضروا خصيصا عشان مؤازرة النصر، تحديدا حبهم الكبير لكريستيانو رونالدو. اليوم اللعيبة صار لهم تأثير كبير يعني في الجماهير سواء داخل المملكة أو برا، وبالتالي مما يستدعي حضور هذه الجماهير وتدعم النادي. يعني اليوم التفاعل صراحة صار كبير جدا داخل الأندية من خلال أبرز النجوم العالميين اللي استقطبتهم الأندية السعودية في الآونة الأخيرة. اليوم نتوقع أن نحظى مباراة كبيرة إن شاء الله أن نستمتع فيها، خصوصا أن الأجواء في جدة جيدة يعني. إن شاء الله. من جدة مراسل العربية أحمد الرايقي، شكرا جزيلا لك على هذه